السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من اللايكات والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. غبرت عليكم، غير كنت عيانه شي شوية ومع الضياف جاوني. ايوا المهم وغبرت. رغم ان الحرارة كاينه، ضروري اننا نتهلاو في ريوسنا، ماشي انك تاكلي شي حاجة باردة ديما باردة. المهم ضروري اننا ناكلو شي حاجة اللي غادي تنفعنا، واخا كاينه الحرارة. الانسان كنصيحه للجميع، حيت العام الفايت دازت عليا بزاف، حيت كنت كناكل شي حاجة باردة، الماء بارد بزاف، كنشرب الماء بارد بزاف، وكناكل les glaces بزاف، وكندير. المهم صراحة العام الفايت ضروني مصارني. هاد العام الحمد لله بعدت على داك الشيء كامل اللي كيكون بارد بزاف، بعدت عليه ومشيت اختي كناكل شي حاجة سخونة وشي حاجة زوينة ولا غادي تنفعني. صراحة انا كيعجبني، انا من عشاق ديال البطبوط بالسمن، عرفتي كي كيجي مع العسل، يا سلام. المهم هذه كنصيحه انكم تبقاو تاكلوا شي حاجة سخونة من الافضل. ايه كلوا شي حاجة باردة، ولكن من الافضل انكم تاكلوا شي حاجة سخونة، حيت انا نظريتي وكل واحد حر، كل واحد حر ياكل داكشي اللي بغا. المهم انايا هاد العام الحمد لله والشكر لله، صحتي بخير وعلى خير الحمد لله، غير شوية tension اللي كيهبط ليا، هادشي اللي كان. ولكن كناكل الماكلة كناكل الماكله. المهم نقصت الملحة ونقصت السكر، وداكشي علاش هبط لي ال tension. المهم دابا راني وليت كناكل شي شويه، مرة كنزيد مليحه، مرة كناكل مسوس، ومرة هاكا ومرة هاكا حتى نبرا. ايوا المهم هادشي اللي كاين. يلا بسلامه عليكم والى اللقاء الى فيديو المقبل ان شاء الله.